السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في قناة كوثر شانيل. اليوم ان شاء الله غنحضر معكم بيني سهل بزاف واقتصادي، كيجي خفيف وبنين وكيوجد بسرعه. فما نطولش عليكم الفيديو، نخليكم مع المقادير والطريقه ديال التحضير هاد الوصفه. وإلا كنتوا اول مره كتزوروا القناه ديالي ما تنساوش ديروا جيم وكومونتير الفيديو وفرجه ممتعه. اما بالنسبه للمكونات فغنحضرهم معكم مباشره. في قصريه غادي نضيفوا نصف كيلو اولا 500 غرام من الدقيق الابيض، ما يعادل 5 ديال الكؤوس من الدقيق. بالنسبه للكاس اللي استعملت انا كيوزن 100 غرام. معلقه صغيره من الملح، بيضه واحده، وخميره الحلويات وحده من فئه 8 غرام. وغنوضعوا في واحد الاناء اولا طبسيل معلقه كبيره من الخميره ديال الخبز اولا الخميره الفوريه، ومعلقه كبيره من سكر سنيده، ونضيفوا عليهم شويه من الماء دافي. غادي نبقاو نخلطوا المكونات باش يتفاعلوا لنا العناصر مع بعضياتها. وصافي غادي نوضعوا داك الخليط مع المكونات، غنخلطوا ونجمعوا العجينه بالماء دافي. بالنسبه للقوام ديال العجينه كتكون خفيفه بزاف ونوعا ما كتلصق في اليدين، وما نجريوهاش بزاف بحرة تجمع لينا. صافي فاش كتجمع لينا العجينه كنبقاو ندلكوها بيدينا مزيان اولا بروبو، لان البيني ضروري خص العجينه ديالو تكون مدلوكه مزيان باش كيجي ناجح وخفيف من الداخل ومجعب وما كيجيش مدقص. من بعد غادي نضيفوا 2 معالق كبار من الزيت النباتيه، وغنبقاو ندخلوا داك الزيت في العجينه. غادي نجيبوا واحد الاناء نوضعوا فيه العجينه، ندهنوها من الفوق بشويه ديال الزيت، نغطيوها بلاستيك غذائي ونخليوها كتخمر حتى كيتضاعف الحجم ديالها. انا الوقت باش خمرت ليا العجينه تقريبا نصف ساعه. صافي من بعد ما كيتضاعف الحجم ديالها على هذا الشكل هذا كنحيدوا البلاستيك الغذائي وكنفرغوا داك الهواء اللي كيكون تكون في العجينه من الداخل. كنحيدوا العجينه ونوضعوها فوق سطح العمل باش داك الهواء اللي كيكون تكون فيها كنحيدوه. صافي غادي نقسموا العجينه على جوج، النص نخليوه جانبا والنصف الاخر غنطلقوه باستعانه بالدقيق. غادي نطلقوا العجينه ما نرقوهاش بزاف، العجينه كتكون ما رقيقاش وما غليظاش. المهم كنطلقوا العجينه بالدلاك، ومن بعد ما كنطلقوا انا غادي نقطع العجينه بواحد الزلافه. مهم على حسب الحجم ديال البيني اللي بغيتو نتوما. انا قطعت بزلافه على الدائره ديال الزلافه، وصافي قطعت بالموس. المهم على حسب الحجم البيني اللي بغيتو نتوما. بغيتوه كبير ضيفوا كبر من هذا، بغيتوه غير صغير قلوا من الحجم ديال الكره اولا الدائره. صافي غنستمر على نفس العمليه. وعندي هنايا هذا القالب هذا اللي غادي نقطع به الدائره الوسطانيه. الا ما عندكمش ديروا الفم ديال الكاس اولا الاخير من الزلافه، يعني داك الصفيحه اللي كتكون في الاخير. صافي غادي نجيب واحد البلاطو ندهنوه ضروري اولا نرشوا عليه الدقيق باش فاش كيخمر لينا ما كيلصقش فاش نكونوا كنهزوه. غادي نخليوه حتى كيخمر ويضاعف في الحجم ديالو على هذا الشكل هذا. على نفس الوقت كنكونوا دايرين المقله اللي كيكون فيها الزيت سخون، وكنوضعوا فيه واحد الدائره من العجين، وكنجيبوا واحد المغرفه. بالنسبه لهذه المرحله هذه ضروري كنجيبوا المغرفه اولا معلقه وكنبقاو نوضعوا الزيت سخون من فوق العجينه اولا من فوق البيني، ضروري باش البيني ديالنا كيجي من فوق وكيجي طايب من جميع الجوانب وكيجي محمر واخد واحد اللون زوين. صافي غادي نستمر على نفس العمليه، وانا كنبقى ندير الزيت من فوق كل دائره باش كيطيبوا ليا. وفاش كطيب شي وحده كنقلبوها باش ما تحرقش لينا. وصافي كنحيدوهم وكنديروهم في واحد الطبسيل. الا كل وحده طابت نديروها في شي طبسيل اولا اناء غير كتقطر شويه من داك الزيت. وصافي كنمرمدوهم في السنيده في سكر سنيده، اولا الا بغيتو ديروا لهم الشوكولا السوداء اولا البيضاء.
المهم على حسب نتوما كيف باغيين التزيين ديال هاد البيني. وبالنسبه لهاد البيني هذا ضروري تخليوه يختمر 2 مرات، المره الاولى فاش كتخمر العجينه، والمره الثانيه فاش كنقطعوا الدوائر من هاد البيني. ضروري نخليهم كيخمروا مزيان باش كيجيو منفوخين وكيجيو مجاعبين. وصافي غنستمر على نفس العمليه حتى غنكمل البيني كله. وهنايا من بعد ما كنكون كملت البيني كلهم عفوا، خليتهم يقطروا من الزيت غير شويه وصافي مرمتهم في سنيده اولا في سكر سنيده. وكيكون هذا هو الشكل ديال البيني اللي حضرت معكم. الصراحه كيجي بنين بزاف، سهل في التحضير واقتصادي، وكيوجد بسرعه، وكيجي خفيف من الداخل مجعب، وكيجي من فوق. كنتمنى الوصفه اللي حضرت معكم اليوم تنال الاعجاب ديالكم وتجربوها. شكرا على المشاهده وعلى التشجيعات ديالكم ليا وعلى التعاليق الزوينه اللي كتقدموا ليا. الى اللقاء مع فيديو قادم ان شاء الله. مع السلامه.